نتحدث في هذا اليوم عن بعض فضائل لا حول ولا قوة إلا بالله مما جاء في كتب السنة. إن قول لا حول ولا قوة إلا بالله مطلقا في أي وقت مع هذه الجمل تغفر ذنوبك وإن كانت مثل زبد البحر. في حديث عبد الله بن عامر في مسند الإمام أحمد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله غفرت ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر.